سلام زغمركم تخاتلتي مدباتي ريسات لومي زدلنا مدب حزن لكم قريبنا لنا سناي مكستال ناي من سحب دبلوماسي إثيوبيا أبز قربا معلتات إثيوبيا بلعلي إيرترا كتنصبارقو زغنيت تصاطن مفرحن استحوسو قانا دبلوماسي زغيرت تمثل أبز حج أوان بقداي تتقامنت أفدق بحر مس إيرترا نزقنحا وطريب سلامة ومقدي خطفات حكم التدالي بمقدي استفال الليل على واتساب سلطاناتا أب مقلاص تركب على إذا دم حدش قانا زلو دبلوماسي مخانو درو بزو حساب أستفيلو يركب باستفال الليل معكنا زينا عالمن زبيتاوين معكنات حبريتانون يزربالو لا أمباسادر إثيوبيا أب بيجينغ تشاينا بربع 19 حدار أب ناي فيسبوك قاتو أب زكافلو حبريتا كم أب نتمس إن ملكات هاجرو مس إيرترا نصنحا مسحاب بدبلوماسية زتن مفتاح دلوتو مخانا كليتونيرو كان محجب سلامة ومقدي زبل مس مفرح زتحاوس زربا كاب حيالو سب سلطان إثيوبيا تسميعو كان تخونه أنا نايزي حجيز إلا بزلو سلامة وزربجن فلي زبل يو أتي أمباسادر المحبرسب عالم أب زغربو محصنتا منقستي إرترا أب لعلي إثيوبيا يفطمو آلو زوالو آلو تاويق اسقسا تحسات أهقراو حقن دوب مبال نباري متأمان أب زفتر كل تاوزاتا كملاس تعطي كقبر يتحاسب نسواسيخو منتي رقو متايك ناي كلتي انهاقرات وطري كاب مبزح هانات زاتا مكياد كمزادلي معيدو نيرو إثيوبيان إيرتران استفلالي منقستاتن دوباتن كم زلون زسمرة أمباسادر دارجة حد حزب زلون بعميق بهلاون تاريخون متأثر زامدا كل تجزاتات مخانن يزخخر إثيوبيا تتقامنت أفدق بحري كترجاجت اتبهجلو مخنيات كجلس كلو أتي أمباسادر مستي درول علي 230 مليون بتصيح زلون بقلتفون زعب زلون قطري حزبي إثيوبيا استحاز مخانية بره إذا أنا هلونا قدايو كبل مس قطبة وربحات هاجر زتأثرت أمباسادر من تقطعلن وحسن معبالة قطبة تهاجر كبل منقستون النباري فتح السلام وزته كم تتقلب يقلت أبزك أربانا يزي أمباسادر قداي للاونات يخون حقاو مثل تتقامنت بحري آيل العالن أزي دما كابتي كخيدز انحق أنا دبلوماسي قت زبالي قبرا كان مزي ناي أبزي بيجن زلو أمباسادر إثيوبيا نزم مقلاطو إذا حدش كأنا زلوت أو عيد بقدمي منيستر إثيوبيا دكتور أبي أحمدون تتنبيه نيريو بخالوت العل زبالو سب سلطان إثيوبياون زدقاقم زقنيك أنا سلزوخنا خا نزي أب منغو إيرتران إثيوبيان ناب ترز بتصيحو زقني ناي كينات هاوهو نمقلباس بدرجة منقسي استبقس بوليسي كخون كم زغالي قمقام أب تكمتي 28 2025 أب عرب نيوز بمسار زوج حبريتا قدامي منيستر إثيوبيا دكتور أبي أحمد نايت تقامنت أفدق بحري حتونا عين قارصانينا يخون بر بز مخنيات مس إيرترا بكينات نمقتو دليت يبدنان بنصارو قداب سلامة ومقدن مفتحو امنت لنا قبل ناتي وي بفتوت هابنا وي بحيلنا كنرغاغصوينا زبل كسقمو زخرمو مقت زصارر زرباوسيو ازي زريكا قمقامن تلوخا إثيوبيا ترر سناي دبلوماسي قالات كتسقم ممراطا وي زبيتاو صقطن نمطمزازيو وي كا بوغن إيرترا استوهبه قبرمنسي لعل تثبيت كوينوالو نزن كلته هاجرات الصحابن قند قداي حتو تتقامنت أفدق بحريو إثيوبيا حانت كابتن 44 أفدق بحري زي بلن هاجرات عالم 16 هاجرات أفريقانيا كاب كلاتن فلي بزبالة عقباب لؤلاوي زوخنا تتقامنت أفدق بحري كهلوا اتماقود هاجر دما إثيوبيا ترايا اتن كالوت هاجرات بعين قطبات راي زرقه كاب ان كان هابان استمسرت زمدنا تتقامنت أفدق بحري زلوانين إثيوبيا جن نتي كابك أي بحري زلوا ناي 6 كيلومتر تراي زشفن قرب رحقت تاريخهم بهلاون متأثر مستتقامنت أي بحري كمون بزح حزبي كم مخنيات اندوسدت للاوي زغنه واننت بحري كلوا بقولت كتمقد صني حلا زحتو كاب قداي تتقامنت بحر سجيرون قداي للاونت إيرترا بعابيو أملك تحطو زقتو مدرتات بالعلوت سب سلطان إثيوبيا كزربت بتتقاقامي تساميعيو دكتور أبي أحمد أب حدا أقاطامي نبارلام هاجرو أكيب أبز اسمعو مدارة نابنت إيرترا نتأخذ كون بوغن إثيوبيا فقاد زهبه زي بقع مساقاقر من قسمبر بارلاما ويحقو بيت مخري وسين وزبل زخان سند كم زي رخابو يزارب زغا بقلوز إيرتراوي إيرترا للاويت هاجر أيكونتن زسمع زربايو أزي زرباها
ብላዕለዎት ሚኒስተራት ጀነራላትን ዲፕሎማስያታትን ኢትዮጵያ ብዙሕ ተደጋጊሙ ሰሚዕናዮ ነዚ ሲዒቡ ብፍላይካ ድሕሪ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ኣብ መንጎዘን ክልተ ሃገራት ዝነበረ ዝምድና ካብ ግዜ ናብ ግዜ እናሕረፈፈ ክመጽእ ጸኒሑ ብወገን ኢትዮጵያ ብሓይሊ ድሌት ተጠቃምነት ባሕሪ ከነረጋግጽ ኢና ዝብል ጸቕጢ እናዕበየ ክመጽእ ከሎ ብወገን ኤርትራ ኸ ሹት ተቐርበና ብዘስምዕ ቀና ዘለዎ ኣብ ናይ ኢትዮጵያ ዝተረረ መግለጺታት ቀጺሉ ንዕኡ ዘሰኒ ወታደራዊ ምድላዋት እውን ብወገን ክልቲአን ሃገራት እናተጠናኸረ ኸይዱ ኣብዚ ቀረባ ግዜ ኸኣ እቲ ምድላዋት ኩናት ናይ ዘን ክልተ ሃገራት ናብ ዞባውያን ተዋሳእቲ ሓይልታት ገፊሑ ርኢናዮ ኢትዮጵያ ካብ ኢማራት ዓረብ ገዚፍ ወታደራዊ ሓገዝ ክትረክብ ከላ ኤርትራ ብወገና ካብ ኢራን ተመሳሳሊ ወታደራዊ ኣጽዋር ትጓርት ኣላ ኤርትራ ዲፕሎማሲያዊ ስራሓታ ብምጥንኻር ብመንገድታት ታሪኻዊት ጸላኢት ኢትዮጵያ ዝኾነት ግብጺ ስዑድ ዓረብ ሶማልያን ኢራንን ከምኡውን ዘቤታውያን ተቃዋምቲ ውድባት ኢትዮጵያ ከም በዓል ፋኖ ህወሓት ኦነግን ዓፋርን ብምድጋፍን ብምልዕዓልን ኢትዮጵያ ኣብ መዋጥር እትያታ ብተወሳኺ እውን ኣብ መላእ ሃገር ሓያል ግፋ ብምክያድን ንኹሉ መንእሰያ ኣብ ጽዑቕ ወታደራዊ ስልጠና ብምውሳድን ንወታደራታን ኣጽዋራታን ኣብ ዶባት ኢትዮጵያ ብምጽጋዕን ንኹናት ክትዳሉ ቀንያ ናይ ድሮናት ጸብለልታ ኣለኒ እትብል ኢትዮጵያውን ብወገና ብዝሒ ድሮናት ካብ ወጻኢ ብምሽማትን ኤርትራውያን ተቃዋምቲ ውድባት ኣብ መሬታ ክንቀሳቐሱ ብምድጋፍን ንዘለዋ ወታደራዊ ቁጽሪ ብቐጻሊ ታዕሊም ብምውሳኽን ነቲ ሃዋህው ኣጓሂራቶ ነዚ ሲዒቡ ኸኣ ሃዋህው ኩናት ጥርዚ በፂሑ ቀኒዩ ብዝተፈላለያ ሃገራትን ኣህጉራውያን ትካላትን እዘን ክልተ ሃገራት ትዕግስቲ ክገብራ ጻውዒት ክቐርብ ቀኒዩ ገለ ሃገራት ከም በዓል ዓባይ ብሪጣንያ ካናዳ ብኸፊል እውን ጀርመንን ፈረንሳን ከኣ ካብዚ ሕልፍ ኢለን ኣብዘን ክልተ ሃገራት ዝርከቡ ዜጋታተን እንተኽኢሎም ባግኡ ክወፁ ተዘይክኢሎም ከዓ ናይ ምንቅስቓስ ገደብ ክገብሩን ካልእ ፍሉይ ጥንቃቐ ክገብሩን መተሓሰብ ውፅአን ነዚ ኩነታት ዝስዒቡ እዩ እምበር እዚ ናይ ሕጂ ናይ ኢትዮጵያ ልምልም ዝበለ ዲፕሎማሲያዊ ኣቀራርባ ዝመጽእ ዘሎ ገለ ወገናት እንተወሳኺ ምድላዋት ግዜ ንምሽማት ብኢትዮጵያ ዝተኣልመ ዲፕሎማሲያዊ መደብ እዩ ክብሉ ከለው ገለ ኸኣ ኢትዮጵያ ብብዙሕ ኣንፈታት ወጥሪ በዚሕዋ እናሃለወ ምስ ኤርትራ ኣብ ሓድሽ ኩናት ክጽመድ ከምዘይዋፅእ ኣሚናያ ይብሉ በቲ ቢሉ በቲ ነቲ ክምዕብል ጸንሐ ህይወት 10 ኣሽሓት መንእሰያት ክበልዕ ኣማይት ኣሽሓት ሲቪላት ካብ መነባብሮኦም ከመዛብል ኣሽሓት ኣዴታት መበለታት ክገብር ኣሽሓት ህጻናት እውን ዘኽታማት ክገብር ዝኽእል ዝነበረ ኩናት ንጊዜኡ ዝሕል ምባሉ እውን ኣወንታዊ ተበግሰዩ ካብቲ ኩናት ደው ምባሉ ካብ መደባቱ ከም ምኹላፍ ናይ ምርኣይ ባህሪ ዘለዎ ስርዓት ህግደፍ ከምዚ ዓይነት ዲፕሎማሲያዊ ናይ ሰላም ተበግሶ ምጽባይ ዝከኣል ኣይኮነን ኩናት ደው ምባል ብወገን ኢትዮጵያ ጥራይኻ ትጽበዮ ትኽእል እዚ ኸኣ ንእሽቶ ኣንፈት ኣርእሎ ንህዝቢ እዚ ክልተ ጉሩኣብቲ ሃገራት ሰላም የውርደሉ ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ንሎሚ ዘዳለናዮ መደብ ኣብ ዝተዛዚምሎ ዝቕጽል መደባትና ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድም